بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة بإذن الله هنكمل سلسلة حلقاتنا الخاصة بالconfusing sentences for third year second students part 2. معاكم مستر بسام الطيب، ونبدأ بسنتنس number 1. Choose a correct answer. I'm very lucky to be living in a house space the sea. التشويسز اللي عندنا A is overlooking, B which overlooking, C overlooks, D overlooking. هنتكلم الأول باسم أو بلسان الطالب المتسرع، اللي هو بيتسرع في إجابته وما بيتمهلش وما بيتأناش وهو بيختار. هنا هيبص على يقولك ما دام في قبل السبيس في house يبقى غير عاقل، يبقى نختار which overlooking. طبعا مش هتنفع which overlooking لان مفيش حاجه اسمها او فيش زمن اسمه overlooking، ده مش زمن موجود في اللغه الانجليزيه. طيب ايه الحل؟ الاجابه دي overlooking. طب فين يا استاذ which؟ فين الذي؟ انا عايز اقول انا محظوظ ان انا اعيش في منزل يطل او الذي يطل على البحر. فين الذي؟ في قاعده بتقول ان which لو جه وراها verb يجوز ان انا احذف الويتش بس الفيرب احط له ing، عشان كده اخترنا overlooking ودي معناها المطل، وده اسمه present participle يعني اسم فاعل. Let's move on to sentence number 2. The employer space is a self-made man. A. I work for him. B. I work for. C. Whom I work for him. دي whose I work for. برضو الطالب هنا هيقول لك the employer عاقل، يبقى نختار whom I work for him. الاختيار C. الإجابة مش هتنفع C طبعا. ليه مش هتنفع C؟ عشان هنا في هم، ما ينفعش ان احنا نجمع ما بين whom وهم مع بعض، لان whom اساسا بتحل محل هم اثناء عملية الربط. اذا الإجابة C مستبعدة. طب ايه الإجابة؟ الإجابة B I work for. طب يا أستاذ فين ضمير الوصل؟ فين هو؟ أنا عايز أقول صاحب العمل الذي. هقول لك إني في قاعدة بتقول إن ضمير الوصل اللي هو أو which أو ذات يجوز الحذف إذا أتى بعده فاعل، أي إذا حل محل مفعول، وهنا في I فاعل يبقى هنا حذفنا هو، عشان كده فالإجابة I work for. Sentence number 3. After space the criminal admitted his crime. A. Had been arrested. B. Arresting. C. Had arrested. D. Being arrested. هنا برضو الطالب الحافظ هيقول لك after ما دام ما جاش بعدها subject، ما جاش بعدها فاعل، يبقى انا اختار arresting يا مستر، يبقى كده تمام. طبعا الإجابة مش هتنفع، لأن انت لو اخترت arresting فده معناه ان اللي قبض هو المجرم نفسه. طب وهل المجرم هو اللي هيقبض ولا هيتقبض عليه؟ يبقى احنا محتاجين choice بمعنى قبض عليه، فالإجابة هتبقى دي being arrested يعني passive. هنا في مبني المجهول يبقى after being arrested. طب وانت عرفت ازاي يا مستر ان الفاعل هو الكريمنال؟ اهو يا حبيبي في بداية الجملة الثانية هتلاقي كلمة the criminal. Let's move on to sentence number 4. Mona wants to spend space with her husband in the summer. A time. B at times. C sometimes. D sometime. ممكن طالب يقول لك sometimes هيتلخبط شويه، يقول لك sometimes ولا sometime. هي sometimes معناها احيانا، وده frequency adverb ظرف تكرار بيجي before the verb، ما ينفعش. الاجابه دي sometime. some هنا بمعنى بعض وتايم وقت، يبقى sometime على بعض معناها بعض الوقت، يبقى الجملة كده يستقيم المعنى فيها. منى wants تريد أن تقضي بعض الوقت مع زوجها. Sentence number 5. بتقول Have you ever been to Alexandria? Yes. I space there every summer. الطالب هنا ممكن يقول لك سؤال بيبدأ بهاف، وده بنسمع الإجابات دي دايما، يقول لك يبقى الإجابة هاف. خلاص يعني تعبين نفسنا ليه؟ لا، اقرا الجملة لغاية الآخر هتلاقي في كلمة every summer يعني present simple يعني مضارع بسيط، يبقى الإجابة go. لكن مش هتنفع have زي ما الناس حافظة على طول. الجملة اللي بعدها sentence number 6. I space stories for 5 years
from 2000 to 2005. A have written, B will write, C was written, D wrote. برضو هنا الطالب دايما مسستم نفسه اني فورم present perfect مضارع تام يبقى اختار have written. لا برضو بقول لك للمرة الألف اقرا الجملة لغاية الآخر till the end of the sentence from 2000 to 2005. هنا حدد وقت معين، ومادام حدد لك وقت معين وقال لك من سنة 2000 ل 2005 الكلام ده ما ينفعش في البريزنت بيرفكت، ممنوع تحديد الوقت في المضارع التام. إذا إيه الحل؟ مادام قال لك من 2000 ل 2005 هنختار الباست سيمبل اللي هي كلمة wrote. طب هي الفور بتيجي مع الباست سيمبل؟ أيوه بتيجي مع الباست سيمبل بالشكل اللي أنت شايفه قدامك ده. Sentence number 7. The gun space in the murder was hidden somewhere far from here. A. Which used. B. That used. C. Was used. D. used. أغلب الطلبة بتقع في الجملة دي، بتبقى صعبة وجات كتير في الشهادة الثانوية. في طالب يقول لك which used، في طالب تاني يقول لك was used. طيب which used ولا was used ما ينفعوش. طب ايه السبب؟ تعالوا نحلل ونشوف. which used لو اخترناها معناها المسدس الذي استخدمه في جريمة القتل، والكلام ده طبعا مش منطقي. طيب سي يا استاذ was used اهي باسيف مبنية للمجهول، يبقى هنقول المسدس استخدمه. طيب تعالوا نكمل الجملة لغاية الآخر. المسدس استخدم في جريمة القتل، خبئ في مكان ما بعيد عن هنا. الجملة هنا في حاجة واقعة في النص، في حاجة ضايعة اللي هو ضمير الوصل. المفروض أقول المسدس الذي استخدم، مفيش الذي. طب وهي الذي هلاقيها في دي؟ موجودة في دي. used معناها الذي استخدمه، معناها الذي استخدمه. طب اشرحها لنا دي جت ازاي؟ هي أصلها كانت which was used الذي استخدمه، وفي قاعدة بتقول إن يجوز حذف ضمير الوصل إذا أتى بعده passive. was used ده passive فحذفنا الويتش. طب أنت حذفت الوز ليه؟ هي كده لما تحذف الويتش لازم تحذف معاها الفيرب to be، يبقى الإجابة used المستخدم، وده بنسميه past participle أو اسم مفعول. كده الإجابة سليمة. Sentence number 8. I think the woman space the red blouse is Miss Mona. A. Who in. B. Who where. C. in. D. who's in. معظم الطلبة ممكن يقول لك I think the woman who where، مش واخد باله من حتة صغيرة جدا بيغفل عنها طلبة كتير للأسف. يقول لك فين الاس يا ابني؟ لو هي هو فعلا يبقى لازم يبقى في اس، يبقى who wears. طب ما فيش اس يبقى الإجابة دي ما تنفعش. طب ايه البديل؟ in the red blouse. طب معناها ايه in the red blouse دي؟ معناها التي ترتدي بلوزة حمراء، وهي أساسا كانت who is in the red blouse. حذفنا الهو وحذفنا is، فتبقى in the red blouse. وده يجوز إنه يحصل إن إحنا نحذف ضمير الوصل إذا أتى بعده preposition plus noun. Sentence number 9. The clothes on the chair need space. A. to iron. B. iron. C. be ironed. D. ironing. طالب الحافظ هنا يقول لك need بتاخد to plus infinitive يبقى to iron. طب هل الملابس هتكوي؟ هي اللي هتكوي نفسها مثلا؟ ما تنفعش to iron. يبقى ايه الإجابة؟ ايه البديل؟ ندور على حاجة تانية. طب ما في حاجة اسمها ironing كوي جيرند اهو، يبقى الملابس محتاجة كوي. الإجابة هتبقى دي. Sentence number 10, the last sentence. 50 pounds is not space money to buy a meal enough such to so. الطالب يقول لك هنا في بعد السبيس في to infinitive، يبقى القاعدة to adjective to infinitive ونختار to. لا money حضرتك مش adjective، money دي noun، ما ينفعش to يجي بعدها noun. طب ايه الحل؟ enough هنا جاية مش conjunction، جاية بمعنى كافي، فلوس كافية enough money. وenough يجوز أن يأتي بعدها noun سواء كان يعد أو لا يعد، فالجملة هتبقى 50 pounds is not enough money to buy a meal. 50 جنيه مش مال كافي لشراء وجبة. وبكده نكون خلصنا الجمل بتاعت النهاردة، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.